السلام عليكم متابعيني الاعزاء، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. مثل ما جاي تشوفون عندي هذا مكواة مال ملابس، او مثل ما نسميه احنا اوتي بالعراقي. العطل مالته ما يشتغل يعني فجأة وانطفى عندنا. راح نفحصه قدامكم بالسيريس. هذا المصباح مثل ما جاي تشوفونه، مصباح الفحص او قلوب الفحص. راح نفحصه ونشوف. طبعا انا مشغله الاوتي او المكواة. شوفوا ماكو ماي الضوء عندي، هذا واضح بالتصوير. ماكو، مع العلم هي مشتغلة. شوفوا هسه اذا اطبقهن بس من نخليها على ماكو. شوفوا ماكو اي طقة عندي. فراح نفتحه قدامكم ان شاء الله، وراح نفحصه خطوة بخطوة حتى تشوفون طريقة التصليح بالتفصيل. تابعوني. اخواني هسه رجعنا لكم. راح نفتح هذا القفل. هذا القفل مثل ما جاي تشوفون فتحه يصير عندنا بهذا الشكل. راح بالبداية نفحص نفحص هاي القاعدة ونشوف إذا العطل من عندها أو من المكواة نفسه. هسه راح نجيب جهاز الأوفوميتر، تمام، نخليه على وضع الجرس أو البزر. زين، راح أجي أولا أخذ أحد الأطراف أوصله بيه وأجي أفحص بالطرف الثاني. هذا عندي هنا، هذا الطرف موصل مثل ما جاي تشوفون، الثاني صفارة. نجي نشوف الطرف الثاني. هذا هنا هم الثاني صفارة. طبعا هذا الوسط ماكو، أرض الوسط. هذا هنا الثاني صفارة. إذن المشكلة مو بالقاعدة، هاي القاعدة ما بيها شي. وانا هسه راح نفحص المكواة او الاوتي نفسه. انا خليته هنا على وضع الجرس نفس الشي. راح نجيب نخلي من هنا طرف ومن هنا طرف، نشوفه ما اعطاني شي. تمام، اذا خلينا على هذا الطرف هم ما اعطاني شي. تمام، فبكل الحالات ما اعطاني شي عندي. زين، فاذا العطل بالمكواة نفسه. راح نفتحه هسه وراويكم الطريقة بالتفصيل. هنا هسه جبنا دور نفيس. راح نفتح المكواة او الاوتي مثل ما جاي تشوفون. بس هذا البرغي يختلف، مو مثل البراغي العادية. عادي نجيب دور نفيس عادي نقدر نفتحه بيه. زين، اخواني هذا بعد ما فتحناه مثل ما جاي تشوفون. بقت عندي هنا برغيين مثل ما جاي تشوفونهن. شباب، بس للملاحظة، بعض الناس تشوف بأنه صعب فتح المكواة أو الأوتي لأنه بيكبس وكذا وهاي. لا، الطريقة سهلة. أنت بس بالبداية اتبع الخطوات بالتفصيل، والبراغي اتبع البراغي. يعني هسه أنا ذني بالبداية افتح الذني، بعدين النوب عندك هنا براغي تفتحهن. تمام، النوب تجي تشيلها ذني، فخطوة خطوة. هسه مثل ما جاي تشوفون راح نفتحهن خطوة خطوة. هسه راح نفتح ذني البراغي. طريقة كلش سهلة يعني. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا البراغي انفتحت تقريبا. هسه راح نجي نشلع هذني ونفلتهن. قسم من هنا يعني نقرصهن قرصة بسيطة، بساطة، بكل بساطة. شوفوا هاي انشلعت عندي الأولى، وجه الثانية نفس الشي بكل بساطة. سادي هذين هنا برغيين راح افتحهن. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا إذا فتحناهن راح نفتح هاي. أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس
كثيرا على كيفكم وياها. طلعنا هاي. هسه النوب عندي هاي هنا يعني مثل ما جاي تشوفون. شلت هاي. أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. سفلتنا هاي تمام. هسه عندي بقت فقط هذا العداد هذا راح نفلتها هم مثل ما جاي تشوفون. هذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن مثل ما جاي تشوفون بكل بساطة عندي فلت. هاي نشيلها. وسوف يعلمون حين يرون العذاب. هذين البرغيين فلتهن. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون. برغي فتحنا وانا راح نفتح هاي. لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. هاي فتحت عندي بكل بساطة. هسه بقى عندي هذا راح نفتحها من هنا. هذا القفيص نشيله. فتحنا هاي. هذا بعد ما فتحنا عندي هذا البراغي راح نفتحهن. هاي البرغيين. وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا. هاي انفتح عندي هسه. هذا انفتح عندي. هسه فتح عندي هذا الكفر. هاي اللي هنا تقعد. وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا هسه بقى عندي هذني البراغي ثلاثة نفتحهن. قل ما شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به الرحمن قالوا وما الرحمن مثل ما جاي تشوفون. شوفوا الأتربة اخواني، شوفوا الأتربة. باو شوفوا التراب. شوفوا شنو هذا. شنو هذا التراب يعني حقه يعطى. شوف التراب. وانا هسه راح ننظف الجهاز. راح ننظفه هذا بعدين نبي نفحصه. مثل ما جاي تشوفون الاوساخ يعني هواي بيه تراب كلش هواي. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج وأنا بعد ما نظفنا الجهاز، طبعا نظفناه قدر الإمكان مثل ما جاي تشوفون. هسه راح نفحص الجهاز أو نفحص الهيتر مالته أو المكواة، نشوف وين العطل نشخصه. طبعا بجهاز الأوفوميتر خليته على المقاومة أو على الصفارة عادي، بس أنا هنا خليته على المقاومة اللي راح أقيس بيه الثرموستات. تمام، خلي قطب من هنا إذا واضح بالكاميرا وقطب من هنا. شوفوا هنا أنا هسه شنو عندي، انطاني قراءة عاد نخليه على الصفارة شوية ويقرأ مقاومة، هو ما يقرأ صفارة. شوفوا انطاني قراءة، من احرك كذلك هم يعطيني قراءة. اذا هسه العطل مو هنا. نشوف الهيتر مالته هذا الطرفين مالات الهيتر، هذا وهذا راح نشوفن. الثاني صفارة، اذا الهيتر ما بي شي. تشوفون هنا مثل ما جاي تشوفون هاي هنا عندي مقاومة تمام، مقاومة حرارية. من يصير الهيتر يعني فترة طويلة يشتغل، يصير اوفرلود تمام، فتنقطع عندي المقاومة او تحترق بين قوسين. فراح نفحصها ونتأكد منها اذا بيها المشكلة او لا. نخلي هنا قطب ونخلي القطب الثاني هنا مثل ما جاي تشوفون. هذا المسار اللي هو السلك الازرق، هذا هو. نشوف، شوفوا معطاني، ما جاي تقرأ عندي الصفارة او الأوفوميتر، ما جاي يقرأ عندي. اذا المشكلة هي هنا. راح نفتحها هسه. طبعا اذا اكو عندكم مقاومة تستبدلونها او العفو فيوز، اذا عندكم فيوز اللي هو الفيوز هذا تقدرون تستبدلونه، واذا ما عندكم تقدرون تلغونه. بس طبعا الافضل يستبدل حتى يحمي المكواة، حتى يحميه من التيار العالي، حتى ما ينحرق الهيتر. هاي نشيلها زين، نفتح هاي هيجي. شوفوها، هذا عندي فيوز حراري تقريبا 10 امبير. زين، احنا هسه راح نلغيه لان ما عندنا صراحة، ما حصلنا على هذا الفيوز، ما موجود عندنا. راح نلغيه. شلون نلغيه من هنا؟ نجيب كتر، طبعا خلينا نقيسه قدامكم حتى نتأكد. طبعا اذا ما عندكم جهاز الاوفوميتر تقدرون تقيسونه بالسيريس، اللي هو الجلوب ابو 100 واط مثل ما جاي تشوفون. شوفوا ما جاي، اذا مو واضحة ما جاي يقرأ عندي الجهاز. شوفوا ما جاي يقرأ عندي الجهاز. شوفوا هسه نخلي من هنا يعطيني الصوت، من هنا ما جاي يقرأ عندي الجهاز. اذا هنا القطع صاير عندي. طبعا هسه راح اراويكم شلون نفحص الجهاز بالسيريس او بالجلوب ابو 100 واط. وانا اذا ما عندكم جهاز اوفوميتر تقدرون تقيسون بالسيريس. هسه راح نقيس الهيتر نشوفه. شوفوا هسه هذا عندي اذا اطبقه يصير عندي هذا الجلوب يشتغل عندي او يشتغل. اذا هسه اجي اخلي هنا اذا هذا الهيتر ما بيه شي مثل ما جاي تشوفون، لان الطاني اضاءة. زين، نشوف الثرموستات كذلك ما بيها شي، الثرموستات شغالة. بس من نجي نشوف المقاومة او الفيوز حراري ماكو، ما جاي يعطيني شي. بهاي الطريقة قدرنا نفحص بجهاز الاوفوميتر وبالسيريس. راح نقطع هاي، قطعونها من هنا. اذا عندكم تستبدلونها، اذا ما عندكم تقدرون تقطعونها وتشطلونها مباشر. بس من تشطلونها مباشر يعني المفروض بالمستقبل تكون حذر، يعني ما تخليه فترة طويلة مشتعل، يعني فترة طويلة يصير عليه اوفرلود او حرارة عالية. تمام، فتدير بالك عليه. أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا
العالمين طبعا نحاول نسويها بصورة صحيحة. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا هذه شي وصلناهن، ما علينا شي لزمان قوي. هسه خلينا هذا عليه. هسه راح نرجعه لمكانه. وأنا هاي بعد ما ركبت الكليبسة تمام. هسه راح نرجعها زين. راح نخلي البراغي، تأكد منه قاعد عدل. خلي البراغي ونشدهن لكم. فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. شد البراغي ونرجع لكم. وأنا بعد ما كملت البراغي، هذا البرغي هسه راح نفحصه تمام، أو فحصه قدامكم. هجيب هاي مالت القاعدة خليها هنا واقفلها. بعد ما خليتها وقفلتها هسه راح أشغله مثل ما جاي تشوفون. هذا عندي اشتغل القلوب من الساعة ما كان يشتغل، هسه عندي اشتغل القلوب. صراحة كلش حار صار، كلش حار. اخواني طبعا هذا الكفر مالته راح نخليه. بس هنا لاحظت انا من فلته، لاحظت عندي طاحن عندي من هذني البلاستيكات اللي هي كانن لازمات هنا او كاظات هنا مثل ما جاي تشوفون، واحدة منا وواحدة منا. هذا بالاستخدام المكثف والهواء يعني دائما زين ما هن قويات فطقن. فانا سويت جبت مسمار طبعا، خليته على النار وسويت لي ثقب بيها تمام. وهسه شنو هذا البرغي مثل ما جاي تشوفونه. يعني احنا اي شيء نحاول نخليه نوسطها طبعا. هذا واضحة بالتصوير. طبعا التصليح هواي تواجهنا مشاكل، فاحنا ما نخاف من هاي المشاكل ونحاول نلقى لها حلول. شوفوا بكل بساطة صار عندي هذا البرغي راح يثبتها وما يخليها يعني تصير باهتزاز مستمر مثل ما جاي تشوفون. هاي هسه ردت مثل ما كانت. هسه راح نخليها طبعا. هو لحد الان حار، ما اعرف شلون راح اشتغل بيه. شوفوا هاي شلون كواها. المهم هسه راح نخلي هذا هنا نرجعه لمكانه. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا قعدنا مثل ما جاي تشوفون. زينا لهم أعمالهم هسه راح نرجع البراغي. أولئك الذين لهم سوء العذاب نرجع البراغي. بالآخرة هم هاي هنا برغيين. وإنك لتلقى القرآن. واني بعد ما ركبت كل البراغي مثل ما جاي تشوفون، هذا وهذني البرغيين
هسه راح نركب هاي القاعدة. طبعا هذا اهم شي. زين، راح نخليه هنا، هاي هنا. هذا خليته هنا. هسه راح اركبها. نحفظ الاتجاه. بعد ما حفظنا الاتجاه نضغط عليها. صارت هسه بكل بساطة. هسه راح نخلي هاي. طبعا بالبداية نجيب هاي نخليها اهم شي، ونركب هاي. هاي نكبسها بيها. هسه راح نركبها. هذين البرغيين راح نشدهن. بعد ما شديت ذن البرغيين نخلي هاي نرجعها الربلة حتى ما يوصل الماي للبرغي مثل ما جاي تشوفون. هسه راح نرجع هاي المكانها مثل ما جاي تشوفون. اخواني هسه بعد ما كملت ذن البراغي هسه راح نخلي هذني. طبعا طريقة كلش بسيطة. اول ما نجيب هاي نخليها على الربلة البيضة، بعدين نضغط عليها ببساطة. نجي لهاي الثانية نفس الشي، نخلي هاي من هنا ونكبسها. هاي صارت عدي مثل ما جاي تشوفونها. مثل ما جاي تشوفون صارت. كملناه هسه، رجعناه اوكي وتوب، كل شي تمام التمام، البراغي والوضعية. هسه راح نجيب القاعدة مالته ونجربها تجربة أخيرة قدامكم. نجيب هاي القاعدة نكبسها هيجي، نقفل. شوفوا كض قوي. طبعا هذا المكواة يعني درجة أولى راقي. نخليه بالكهرباء. شوف قدامكم، بسم الله. شوفوا هذا عندي هنا مصباح اشتغل. هاي هنا منها مالته التدريجة. هسه عندي انا هنا انطفى هيجي يشتغل، من هنا هيجي يشتغل. هذا على شي تمام. هسه راح اخليه يحمي وراويكم نذب عليه فد شوية قطرات ماء حتى تشوفونهن. اخواني هسه جبت ماي حتى تشوفونه. اسمعوا ما شاء الله، يعني شوفوا كلش ساخن مثل ما جاي تشوفون. هذا شوف العداد هذا اشتغل هسه بعد ما برد. اذا عجبتكم الطريقة مثل ما جاي تشوفون احنا سوينا كل الخطوات قدامكم. دعمونا باللايك حتى نستمر ان شاء الله وننشر المزيد من الفيديوهات. في امان الله.